والشيب غطاه يما بس بعاستك يما مثل الزغيرون يما وقمت احسب جهال من يجي الليل من اشوف انوم بحضن اموم ينامون يما قميت احسد جهالي من يجي الليل يما من اشوف انوم بحضن اموم ينامون يما حتى انت لقيت يما مر بحلم حتى انت لقيت يما ونسالف وياك يما حمن الجميع ونسالف وياك يما الأذات عمت عين المرض يا يما الذات بعد يا يما ظلت بالهدوم يما يفيد الريح ظلت يما بالهدوم يما يبايت ملجوم الفايق دمه يبات ملجوم يما ما ظني يقعدون يما النعم يبي اللجاف ما يقعدون يما وشلت العيون على ام ما ترد وشلت العيون كل المصائب تهون عند اهل البيت. فهذه الابيات اقراها لك مثل هذه الايام ترجع زينب من الشام الى كربلاء فحاد الظعن صح سيدي زين العابدين الى اين المسير؟ الى كربلاء الى المدينه المنوره. قالت زينب اخذني الى الحسين عمه. ايه زينب بصلت له بعد شوف العتاب هنا بيناتهم. اول ما قالت له ترايت على ضيم الشام وي راسك ترايت ورد واقعد واسولف لك ترايت موش تقول ما جتني ابو علي ترايت ثنايا رباك بان خيامني وش قال ودايت يا زينب وين الدار وانا افترت بيت الدنيا زينب يا زينب وين الدهر ودايت على جالت علي الخيل ودايت هلتنا بالطف الظلين ودايت الرحيلة جاب مترب الغاضرية. ايش قالت له هنا؟ قالت له يردان عبينا من الشمس يا حسين يردان والخرجوك خط الوجه يردان خويا بناتك شلبا بالثوب يردان ستر والسوق ما يرحم سبي. هذا البيت العباس عليك السمعة من قلبك شوف ابو علي الجن مشتاق زينب قال ها زينب مو حنينة متى يلفظ عنكم قال يا زينب مو حنينة متى يلفظ عنكم مو حنينة الدرب والظهر الكو زينب مو حنينة خويا اثار الناقة طلعت مو حنينة جانا واخذ من مرات بي. يا شو تقول له؟ قل له خويا مالان بكي انا عليك والحداي ابو علي الحاد مالان قلبه علينا. قالت له مو خوش حداينا مو خوش حداي بكي انا عليك والحداي مالان ومن كثر البواك النوك ملن خويا خواتك من حج الشمات ملان الماء تهون ولا حجان ميه شيل ايدك يلا الماء تهون ولا حجان
يا لمي رحم الله من ذكر القائم من آل محمد. خدام الحسين جزاكم الله خير، الواقفين هنا والواقفين هنا والقاعدين كلكم يدخلوا للمجلس جزاكم الله خير. اترجاكم بالحسن المجتبى، انت اللي وقفت هناك راح تلطم واللي وقفت هنا راح تلطم، وهنا السروات لا تضايقون، مسافه عندكم هواي جزاكم الله خير. خلي بينك وبين صاحبك مسافه خاطر تلطم براحتك جزاك الله خير. وسروات حبيبي انتم الزغار القصار حبيبي عمري وقفوا على صفحه خاطر ما تضايقونهم جزاكم الله خير. اروح لكم فدوه، تعالوا حتى لو صعدون يم هنا الزغار صعدوا يم هنا ولا توقفوا بنصهم خاطر ما يتضايقون جزاكم الله. خلوا حسين نايم فدوه خلوه تعب من العيطش بس لا تقعدوا اويلا نومته تكسر دليلي اويلا نوم فدوه اويلا نومته تكسر الله يخلو حسين نايم لا تندهونه قوة من التعب غمضهن عيون خلو حسين نايم لا تندهونه قوة من التعب غمضهن عيون يا عم الله أكبر من خيط فلونه يا عم الله أكبر من خيط فلونه طار الماي عنا خلي يبعدونه طار الماي عنا خلي يبعدونه هاي نخته واحسه واعرف شبي جيبوا لي شريعه وخله غطي انا اخته واحسه واعرف شبي جيبوا لي شريعه وخله غطي اخته وحايره ومهدوم حيلي اويلا نوميتك يلا اويلا نوميتك تكسر الاخير يلا اويلا ايدك نوم بيها ايدك اويلا نوميته تكسر دليلي اويلا نوم خلو حسين نايم لا تندهون